سراويتنا زللو كل مداي بقعاتي هزبنا نريلون بزقوا أنجو وسده فتنا يكتبنا وقيتي بتدبار مني وكل مداي سنتنا كنت أحيرها سوءنا كبري وهذا إنه بكبر زلو مريد سنتي هزبنا لعل باو مسكانا نمها بعضنا اليوم على تيشيرت جرام زلو عندنا تدري أصحاب لكم جرام زلوها هذا أقوم بسلكه أقوم زعته كفل سراويت طلعي مقطن حقوق كل الجميعة جهنم زبالة أحدهم الرمى ونفع من زعنا بعض الزبالة تزمت وهري وفينا وشلا أبرقل يجعنا فينا رواسو عطاكم فعاكم بيا زمزفات العصار مرات عيسى مقل آتيات الرقاق عادودات تقرأي بوفرتات عددات تقرأي صحي بالرقل مشان أخدمون بأخذ عدن بجسكسا فرميتن سلستن حقيت عسلت عبدالتعافي سلامات مدري تقرأي فرد حوزة آيتنا عزمان الناس حي سلالات كما جبنا مريد كتمات تقر مسيلة أول بقدرون تسلمت فقال لا يسنانون غيسون لقدميت النامة مازم الرش ورارنج أفجافنس ولا نوب على حدا راسباو تقال لاي شعونا يروس العاتون ناركبك ومجمودا من تورور دلدل سلمت فريسون تصرحو كان فرسو تبسل حجر واتاب تساعدون نقلها إن على غلقاك هلا بقامات ساكرون إيام استنكر زحزا أحدو ورميت سلسل لبي حسر بحمشتنا وفتلو وانت سلسل تقال لاي عبد علي سماي قدس كمتات إما مدرد دبالك عدر عن سلمتي كل حسن الناس عاوزين له مع القوة الدنيا